أروقة المحاكم. من داخل الاستوديو علا حكيمة معلا. في الرد الهاتفي انتصار سلميني. تنفيذ ليال إبراهيم. أروقة المحاكم من إخراج نسرين حسن. صباح الخير. لكل إنسان ذمة مالية تلازمه ما دام حيا، وهذه الذمة المالية تنتقل إلى الورثة بعد وفاته، وهذا ما يعرف بالميراث. مستمعينا، هذا كان موضوعنا في الحلقة السابقة، حيث تناولنا أحكام الميراث في القانون السوري بشكل عام، وفصلنا بشكل خاص أحكام حصر الإرث في القانون السوري، أنواع وشروط تحققه، وأيضا موانع الميراث. في هذه الحلقة نناقش مع ضيفنا المحامي خالد عنتبلي ما تبقى من الموضوع لجهة أنواع الورثة، وما هو حصر الإرث العمالي، ومتى يستخدم، وما هي أحكام الوصية، وأيضا ما هي الوصية الواجبة. إذا اسمحوا لي مستمعينا رحب بضيفنا داخل الاستوديو المحامي الأستاذ خالد عنتبلي. يسعد صباحك وأهلا وسهلا فيك. يسعد صباحك، والحمد لله اليوم مطر والدنيا عم تنضف، بس هيك ربنا ينظف قلوب بعض الناس من الحقد اللي سيطر عليها وضرونا وضروا حالهم وضروا البلاد. فبنتمنى هيك يكون موسم مطر جاي هو تفاؤل على سوريا لحتى نخلص من الأزمة اللي نحن عم نمر فيها. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله أستاذ خالد. إذا مستمعينا، بداية تذكير بأرقام الاتصال 405 217 وأيضا 218، مسجات على 1694. أما رقم الواتساب فهو 99 7741 وأول تصبيحة لنا بحلقة اليوم هو من مجدولين. أستاذ خالد، بلشت من البداية معنا، بتصبح عليك. يسعد صباحك مجدولين، وبتصبح على كادر البرنامج. يسعد صباحك وخليكي معنا مجدولين. تابعي بقية الموضوع اللي بلشنا فيه بالأسبوع الماضي، وأيضا دعوة لكل مين تواصل معنا بالأسبوع الماضي لنكمل مواضيعنا وأسئلتنا اليوم لضيفنا. أستاذ، خلينا بداية نذكر الأخوة المستمعين بطريقة الحصول على حصر الإرث من المحاكم المختصة، وأيضا ما هي الوثائق المطلوبة. تماما. يعني هلا نحن مثل ما قلنا، هي وثيقة حصر الإرث هي عبارة عن إعلان الورثة مين هن وشو بينال كل وريث من نصيب. فمرات المواطن بيوقع بضحية معقب معاملات، بيكبر له الموضوع، بيدفعوا مبالغ كبيرة على أساس أنه عم يعملوا شغلة كتير مهمة. حقيقة هي ما بدها التكلفة الكبيرة وشغلتها بسيطة. يعني فينه المواطن ما طلب القانون أو فرض عليه أنه يحط محامي أو معقب معاملات، فينه يشتغل بإيده. بيشتري معاملة من مقابل المحكمة من هالمكاتب اسمها معاملة حصر إرث. طبعا بيحدد شو بده إياها، شرعي أو قانوني أو عمالي، مثل ما حكينا هذيك الحلقة. نعم. كل حالة شو بيلزمها حصر إرث. بنذكرهم على السريع، الأميري بده قانوني، والملك بده شرعي، والعمالي هلا بنحكي فيه لشو بينطلب. قليل العمالي بينعمل يعني. بيشتري المعاملي، بيكتب اسماء الورثة، بيطلع على ديوان المحكمة المختصة، بتحوله للنفوس لاستخراج قيد الورثة ليتأكدوا انه عايشين وموجودين وما في خطأ بأسماء الورثة. كمان المختار بيصادق على بيانات النفوس، إلا إذا كان بيعرفهم شخصيا ممكن يختم المعاملة قبل ما تروح على النفوس. إذا بيعرف مين إني هلا مثلا بالقرى وبالأرياف المختار بيعرف كل الناس، بالمدينة ممكن
أعم أكبر الشغلة، فبصير بده النفوس قبل. بعد ما نعمل هالموضوع بفوت عند القاضي بيحوله لعند خبير بيدفع هو للخبير سلفي بحدود 1000 ليرة. الخبير بيطلع على الأوراق، بدققها، بيشوف إذا في ورثة، لأنه المواطن ما بيعرف مين الورثة، يعني كتير اختصاصي الموضوع. نعم. فبيشوف هلا ممكن يجي المواطن جايب بيان قيد لزوجة المتوفى ولبنته، ما بيعرف انه اخوه بيورث، لانه بالشرعي عم نحكي، لانه البنت ما بتحجب وارث بالشرعي. فبيطلب منه الخبير ساعتها انه بدك تجيب لي بيانات إخوة المتوفى. نعم. بيطلع النفوس بيجيبهم، يعني عبارة عن عمل إداري. بعد ما يستكمل هالموضوع كله بالخبير بيحط تقريره بتقسيم التركة، مثل ما قلنا بيحط أصل المسألة قديش وكل وريث شو بيناله من أصل المسألة. وعطينا للمستمعين هديك الحلقة إنه كيف منوزع المال، منقسم المال على أصل المسألة ومنضرب الحاصل بحصة الوريث اللي نحن بدنا نشوف شو بيطلع له من هالمال. بيرجع بيطلع قرار، رئيس الديواني بيدقق الأوراق، بيدقق كل الأمور، الطوابع المطلوبة، كمان طوابع بحدود 1000 ليرة، بيدقق الأوراق وبيطلع قرار فيها، بينطبع يعني بتناسبا مع تقرير الخبير، وبتصدر وثيقة بنسميها وثيقة حصر الإرث. يعني شغلة روتينية، ما كتير الإنسان هيك يفتكرها صعبة أو ثقيلة، يعني لا، عادية جدا. نعم أستاذ. طيب إذا بدنا نتحدث أو نوضح للمستمعين أنواع الورثة وكيف ممكن أنه نحدد الحصص لكل وارث. نحن هذا موضوع واسع جدا، بس نحن حنعطي ملخص وحنذكر أكثر الحالات اللي بتصادفنا بالحياة العملية. يعني نحن عم نحكي طبعا هلأ نحن بالشرعي، لأنه هو الشرعي أعم وأكثر يعني تداولا. حدد القانون 3 أنواع من الورثة. بيجوا بالتسلسل، يعني وقت اللي بينوجد القبل الثاني ما بياخد. الصنف الأول هو أصحاب الفروض، من اسمهم بنعرف انه هو الفرد لهم فرض بالتركة. وقد يحجبون، ممكن الشرع او القانون يحجبهم بحالات معينة، كمان هلا بنعطي امثلة عليها. بيلحق اصحاب الفروض بيلحقهم العصبة، يعني اذا بدنا نقول اهل الدم، اصحاب الدم، يعني العمام والاب واصحاب الدم واولاد العمام. وبالدرجة الثالثة ذوي الارحام. وقت اللي بينوجد الأقرب بيحجب الأبعد، يعني إذا الميراث أخذ أصحاب الفروض كل الميراث ممكن ما يلحق شيء للعصبي. إذا العصبي موجودة ما بيلحق شيء لذوي الأرحام. يعني مثال على أهل الفرد أو أصحاب الفروض. أصحاب الفروض الزوجي دايما بتورث إلى فرض. شو فرضها؟ الثمن إذا كان عنده أولاد، والربع إذا ما عنده أولاد. ما بتنحجب الزوجي بأي حال من الأحوال إلا بموانع الميراث اللي حكينا عنها هيديك الحلقة. عندك الزوج من أصحاب الفروض بيطلع له الربع إذا ما في أولاد، والنص إذا في أولاد. بس هو انتبه على شغلي، الأولاد بده يكونوا للطرف الآخر. يعني هي متزوجة شخص عنده أولاد من زوجة تانية، هي لو ما عندها أولاد بتأخذ الثمن. طبعا إذا تعددوا الزوجات يقسم الثمن بيناتهم بالتساوي، يعني إذا زوجتين الثمن بيتقسم على 2 3 4 شرحوا كله بيتقسم عليهم، فإلهم كل الزوجات الثمن. ما كل زوجة إلى الثمن، الكل إلهم الثمن. يعني دقيق الموضوع، دقيق جدا الموضوع. أنا لليوم بلاقي في مشكلة، في عندي مشكلة حتى أقدر أفهم هذا الموضوع، لأنه اختصاصي جدا. الزوج بيطلع له إلنا الربع بالنص، ولو هو عنده أولاد وهي ما عنده أولاد. العبرة للمتوفى عنده أولاد أو ما عنده أولاد. هذا من أصحاب الفروض. من أصحاب الفروض الأخت مثلا. الأخت الشقيقة، الأخ لأم، الأخ لأب، الجد العصبي، الجدي، هول كلهم أصحاب فروض. هول أول ما بنجي منوزع، طبعا مثل ما قلنا هديك الحلقة بنوزع الميراث بعد ما نستوفي كافة الديون. أول ما بنجي نوزع بنشيل حصص أصحاب الفروض. بعد ما نشيل حصص أصحاب الفروض بيجينا العصب اللي هن الأولاد الذكور. طبعا البنت هي صاحبة فرض ولكن تعصب بأخوها الذكر. يعني
إذا توفى الإنسان وعنده بنت تسمى صاحبة فرض. نعم. أما إذا توفى عنده بنت الصبي صارت عصبة. نعم. لأنه تعصبت مع أخوها. صارت إلى نص حصة أخوها. فالأولاد قلنا هن عصبة الذكور. الأب هو أصحاب فرض ولكن يعتبر عصبة بحالات إذا زاد عن الفرض شيء. نعم. يعني الأب تحديدا قسمنا الفروض ما بقى زاد معنا أسهم. نعم. نعطيها للأب باعتباره صاحب عصبة إضافة للفرض. الجد أصحاب فرض وعصبة إذا زاد شيء. هلأ الأب بيحجب الجد. نعم. الأقرب بيحجب الأبعد. الابن بيحجب ابن الابن. نعم. تمام. هلأ مثلا لقينا عنده بنت قلنا هي فرض، أعطينا الزوجي حصتها وأعطينا البنت حصتها، ضل عنا ميراث. وين بدنا نروح فيه؟ ما فينا نرجعه لأصحاب الفروض إلا بحالة واحدة، إذا ظهر أنه ما عنده بعائلته أبدا ذكور. يعني لا عنده أخ ولا ابن أخ ولا عم ولا ابن عم، مهما بعد ما عنده ذكور أبدا. هون منرد بقية الميراث، بقية الأسهم على البنت. منردها على بقية الأسهم على البنت. طيب أستاذ خالد، إذا الشخص ما عنده إلا يعني أنا مثلا خلينا نقول خلتي كانت بس بنات، ما في طريقة أنا أخلي كل ميراثي بس لبناتي بدون ما أنه يتوزع بقى هيك؟ يعني مثلا ابن الأخ وابن العم وابن لا، وقت بدنا نطبق أحكام الميراث هيك بدنا أنا تطبق. ما بدي أطبق أحكام ميراث. ميراث كان قبل سألنا هيك سؤال بحياتي شو التصرف بيكون؟ بدك تبيعي أملاكك بيع شري لإلهم. يعني حتى ما فيك توصي، نحن حنحكي على الوصية. ما فيك توصي لوارث، لا تجوز الوصية لوارث. يعني انت عندك يعني بنات، ما فيني اعمل وصية انه بس تماما انا بدك تقومي بتصرف قانوني منجز. يعني منتهي بحياتك وليس مؤجل الى ما بعد الوفاة. لانه كل تصرف مضاف الى ما بعد الوفاة يعتبر وصية. الوصية لها احكام هلا بعد شوي بنحكي فيها. فالانسان اللي بده ما يعني يوزع على بده يوزع على تعبه، خليني نقول في ناس بيكونوا على حياته بحالات معينه بتنكروا للشخص اذا كان ممكن يكون طبعا ممكن يكون. نحن اذا توفى وما متصرف اي تصرف بماله بدنا نطبق الحصر الإرث، التقسيم الشرعي او القانوني. اما اذا متصرف بماله اصلا ما ضل تركه لحتى نعمل ميراث. يعني اذا بايع هو عقاراته او سيارته او امواله حاططها بالبنك باسم بناته او باسم زوجته مثلا، ما قادرين نحن نعمل شيء. هلا بعد وفاته اذا قام بهالتصرف بعد وفاته، فينن الورثة يرفعوا دعوى على الوريث اللي انحط باسمه المال، يطلبوا فيه فسخ تسجيل هالمال. نعم. لعلة الصورية او التحايل على النظام العام أو التهرب من النظام العام. المواريث من النظام العام. يعني منا نحن عنا بالقانون قواعد اختيارية وقواعد إجبارية. المواريث من القواعد الإجبارية. مثل ما عم نقول ما فيني أنا إجي أقول له للقاضي طبق لي إنه ما يورث أخي بعد ما موت. قاعدة آمرة ما يورث أخي بعد ما أموت. ولكن أحيانا قصة كمان هنسألنا عنها وقلت بطرحها على ضيفنا على الأستاذ خالد. زوج والزوجة كل عمرهم مع بعض، أصيب الزوج بمرض عضال أثناء يعني قبل ما يتوفى بحوالي الشهر، عمل وصية وكل كل أملاكه عطاها لأخوه. زوجته ما انعطت شيء أبدا. يمكن في بيت واحد إنه سجلوه باسمه بعدين. صحيح هذا الكلام؟ مثل ما عم نقول إذا عمل وصية إلى أحكام. ما شرط، انتبهي، ما كل عقد أنا بعمله بيكون قانوني. ممكن أنا أعمل عقد يطلع ما قانوني. إلى أحكام الوصية. إذا أخوه وارث هو ما له وصية إلا بإجازة باقي الورثة. مين باقي الورثة؟ الزوجي. لأنه الزوجي بتورث على حكيك ما عنده أولاد. تماما. بتورث الربع بالشرعي وبتورث النص بالأميري. فإذا ما عنده أولاد إلى حق الزوجي إذا قدرت تثبت إنه يعني ما تجيز الوصية. ما تجيز الوصية ما تتنفذ. إذا أجازتها بتمشي. لأنه الوصية لوارث لا تجوز. وما فيها تطعن بعد ما تكون خلينا نقول هلا إذا سجل بيع شري باسم أخوه سجل بيع شري باسم أخوه فيها هي ترفع دعوة فسخ تسجيل إذا قدرت تثبت إنه هالتسجيل هو تهرب من أحكام الميراث وهو تسجيل صوري غير حقيقي، ما دفع الأخ الثمن ومنه هبة
ويعني استاذ بوصيته قال انه انا بعطي املاكي لاخوي ولفلان ولفلان عظيم. انتبهي، بس قلنا وصيه لاحكام لحالها، عم نحكي على الطريقه الثانيه اللي سجل طابو. لا هي كانت وصيه تنفذ احكام الوصيه، اذا ما اجازتها باقي الورثه لا تنفذ، واذا اجازتها تنفذ بحدود تلت التركه فقط، ما كل ماله. تلت التركه هي الوصيه، اذا اجازوها الورثه تنفذ، اذا ما اجازوها لوارث. انتبهي، الموضوع عم نقول وصية لوارث. الوصية للغريب ما بدها إجازة باقي الورثة، الوصية لوارث بدها إجازة باقي الورثة ومن بينهم بحدود التلك. الزوجة هي وريث. تمام. هلا ممكن يكون أبوه عايش، الأب وريث، بهالحالة الأخ ما بقى وريث، الأب بيحجب الأخ فصار غير وارث. صرنا منطبق عليه الوصية للغريب اللي هي بحدود التلت فقط، وإذا زاد عن التلت بيرجع للتركة وبيتقسم على الورثة. يعني فتنا نحن هلا بموضوع الوصية تقريبا. فمثل ما قلنا وزعنا نحن لأصحاب الفروض، رجعنا الباقي وزعناه لأصحاب العصبة، رجعنا إذا ما لقينا عصب بيجوا ذوي الأرحام اللي هن الأخوال والخالات، هولي قرابتهم كتير بعيدة بالميراث تعتبر، يعني بيورثوا بحالات نادرة جدا. هلأ في قاعدة أو في مادة بالقانون بتقول الدولي وريث من لا وريث له. هاي السؤال كان هلا مسؤول. طيب إذا ما عنده أولاد أو ما عنده ورثة لمين بتروح؟ تماما. إذا ما بين له أي وريث، لا أصحاب فروض ولا أصحاب عصبي ولا ذوي الأرحام، ما بين له حدا أبدا، هون الدولة. كيف أستاذ ما ممكن يكون عنده حدا وما إجوا سألوا عن الورثة، هيك ما بيكون بين له حدا؟ لا، ولا ما هيك بتصير. هلا هو صاحب المصلحة بده يجي ياخذ إحالة على النفوس مثل ما قلنا. بالنفوس ببين معنا مثل شجرة العائلة. يعني بالنفوس من خانتي أنا بتبين خانة عمامي، خانة ولاد عمامي نفس الخانة، خانة والدتي، خانة إخوالي، خانة الأم قبل ما تنتقل على خانة الأب. فيبين. هلأ هي حالات نادرة، بس القانون دايما بيحط كل الحالات تماما. ما فينه يترك شيء بدون حكم. هلأ مين له مصلحة هون بهالحالة؟ إذا وصل لعلم إدارة أملاك الدولي إنه فلان الفلاني متوفى وما عنده وارث، أصلا ما حدا رح ليعمل حصر إرث، هون إلى حق إدارة أملاك الدولي باعتبارها هي ضامن لأملاك الدولي إنه تطلب اعتبارها مقرر انه هي تنظم حصر الارث، وتجيب الاوراق اللي بتأيد طلبها انه ما عنده وريث ابدا. تماما. ممكن يكون عنده وريث ومحروم من الميراث. يعني شخص عنده ابن ولكن الابن قتلوا للأب، فهون يحرم من الميراث مثل ما قلنا، أو لاختلاف الدين مثل ما قلنا. يعني في قلنا نحن موانع الميراث، أو معه جنسية أجنبية، ما معه جنسية سورية، الجنسية الأجنبية ما بتورث السوري بعض الحالات. يعني هون بهالحال يعتبر كأنه ما عنده وريث ولو موجود الابن، يعتبر بحكم العدم. ترجع للدولة إذا ما عنده، عم نقول بقية ورثة، يعني بده يرجع على قيوده بالنفوس، نتأكد أنه لا أبوه لا جده لا أولاد لا زوجي لا أخت لا أخ، كل أصحاب الفروض كل أصحاب العصب وكل أصحاب ذوي الرحم ما موجود حدا منهم، هون بتكون الدولة وريثته. وهيدي حالة نادرة، ما معقولة واحد إلا ما وكلي يمكن. بس بعدين التقوا يمكن أهله لما وكلي بالأخير آخر حلقة. خلينا أستاذ نحكي عن حصر الإرث العمالي اللي كنا نوهنا عنه بالحلقة السابقة. قلنا هو كمان قليل اللي بيحصل، كيف بيتم استخراجه ومتى يستعمل. قانون العمل حدد ذكر انه في شيء اسمه حصر إرث عمالي. هذا حصر إرث عمالي فقط نستعمله بحالة وحدة فقط، هي عند صرف مكافأة نهاية الخدمة، وليس الراتب، راتب التقاعد، توزيع راتب التقاعد بعد الوفاة. كل عامل وقت اللي بيخلص عمل في عنده شيء اسمه مكافأة نهاية خدمة، هي مبلغ مقطوع بيندفع له. هيدي بيخضع لقانون العمل بالتوزيع. بيشترط شروط هالحصر إرث انه يكون اول شيء من الناس اللي عبيعيلن المتوفى، العامل المتوفى عبيعيلن، والشرط الثاني انه يكونوا عايشين بكنفه، يعني عايشين تحت رعايته. اذا الإعالة والرعاية. وممكن يكون غريب هالإنسان عنه، منه قريب، يعني منه أخ
ولا أب ولا زوج. نعم. هلأ مثلا الزوجة إلى نص الميراث بحصل إرث العمالي إذا وجدت بحصل إرث العمالي. هلأ ممكن يكون شخص قريب له ما بيورث منه بالشرعي، ولكن هو مثلا مشلول وعم ينفق عليه العامل المتوفى وعم يرعاه. نعم. فشرط الإعالة وشرط الإنفاق عليه بيقوم بيعملوا محضر ضبط شرطة. حصر الإرث العمالي حكما بده محضر ضبط شرطة. ما بيكتفي بالأوراق اللي طلبناها هذيك المرة، ورقة مختار وبيانات إخراجات قيد، لا، بده محضر ضبط شرطة لحتى ينجاب الشهود أمام الشرطة ويقولوا فعلا فلان كان عم يصرف على فلان. لا، مش إنه هو وريث، الشاهد ما بيقول هو وريث، بيقول هو كان عم يصرف عليه وعم يرعاه. يعني مثلا عنده ابن عم مشلول، ولكن هو عنده زوجي وعنده ابن. الزوجي والابن بيورثوا بالشرعي، ابن العم ما بيورث، حتى بالأبيني ما بيورث. بالعمالي إذا أثبت أنه كان يصرف عليه المتوفى بيطلع له نسبة معينة محددة بقانون العمل من مكافأة نهاية الخدمة فقط لا غير. أما التعويض العادي اللي هو الراتب التقاعدي اللي بده ينصرف على حصر الإرث الشرعي، على الأنصبة الشرعية. بس هون بيتحددوا مين الورثة الشرعيين، في لهم توزيع نسب حسب التأمينات الاجتماعية كيف حاطة هي توزيع النسب. هذا هو حصر الإرث العمالي. حصر الإرث العمالي طبعا تختص بإصداره محكمة الصلح العمالي، المحكمة العمالية، ما الصلح المدني ولا الشرعي، محكمة العمالية، لأنه هي اللي بتطبق كل الدعاوي المتعلقة بنزاعات العمل. فالمحكمة العمالية مثل ما قلنا وقت ما نقدم لها حصر الإرث تحولنا على الشرطة وعلى النفوس لنجيب الأوراق، والخبير كمان إلى تقسيمات معينة تختلف عن الأميري والشرعي بيقسمها ويتوزع على مكافأة نهاية الخدمة فقط. طيب أستاذ، إذا توفى الابن الوريث للأب، إذا توفى قبل والده وبعدين توفى الوالد، الأولاد الابن المتوفى قبل الوالد شو وضعه؟ نحن هذيك الحلقة اجانا السؤال جاوبنا عليه، بس هلا بنفصل شوي أكثر. الأصل إنه في شرط للميراث إنه يكون الوريث حي. فإذا إنسان عنده 5 أولاد توفى واحد منهم بحياته، يعني توفى الابن والأب ضل عايش، بس هالابن كان متزوج وعنده أولاد الابن الذكر وليس الأنثى، أولاد البنت ما بيشملون هالحكم. أولاد الابن الذكر بيطلع لهم ما يسمى الوصية الواجبة. واجبة يعني حكما بدها تتنفذ، ما مثل الوصية العادية اللي هلا بدنا نحكي عنها بعد شوي. فهالوصية الواجبة شو مقدارها الأقل من حصة، يعني الرقم الأقل من حصة المتوفى الابن أو من تلت التركة، لأنه نحن دائما القاعدة عنا تلت التركة الوصية العادية. يعني هلأ إذا كان الشخص المتوفى يوم ما توفى عنده ابن عايش بالحياة وابن متوفى قبله، وهالابن المتوفى قبله عنده أولاد، طيب نحن بدنا نعتبره عايش للابن المتوفى قبله لحتى نورث ولاده، حنعتبره عايش، هيك قال القانون. فإذا اعتبرنا عايش شو بياخد من ميراث الأب باعتباره ولدين؟ بياخد نص الميراث، نص للولد ونص للولد الثاني. النص أكثر من التلت. فنحن هون بنورث لأولاد التلت وبنعطي الزيادة من التلت يعني نص ناقص تلت بنعطيه للأخ. فبيطلع التلتين للأخ العايش والتلت لأولاد الابن المتوفى، منقسموا عليهم للذكر مثل حظ الأنثيين. يعني معروف القاعدة كيف. هلأ زوجة الابن المتوفى ما بيطلع لها، ما بيطلع لها، المتوفى قبل أبوه ما بتدخل بالميراث. لأنه هي اجت الوصية الواجب فقط على أولاده، لأولاده، ما اجت لزوجته. فزوجته ما بتورث. امتى بتورث؟ إذا توفى الأب، لو بعد دقيقة توفى الابن صار الزوجة بتورث، لأنه مثل ما قلنا هي ذمة مالية. هلا انتهت ذمته المالية للأب الساعة 12، الابن كان عايش، دخلت التركة بذمته المالية للابن. الساعة 1 توفى الابن، بس دخلت التركة، هون بتورث الزوجة. أما بالوصية الواجبة إذا الولد ميت، الذكر ميت قبل أبوه أو قبل أمه، نحن عم نقول ابن الولد، سواء كان المتوفى
الأب أو الأم نعم. بيورثوا حصة أبوهم أو الأقل من الثلث. يعني أعطينا مثال إنه نص بنص، أعطيناهم الثلث خفضنا لهم. طيب لو كان عنده 5 أولاد، 4 عايشين 1 متوفى، هون بيطلع له الخمس. الخمس أقل من الثلث، فبنعطي الأولاد تبع ابن الابن الخمس. طبعا هي كمان عملية حسابية معقدة، أي عملية شوي. حسابية، بس وصلتني الفكرة أني ذكرت السؤال اللي انسأل بالحلقة تمام. اللي ماضية. تمام. طيب أستاذ، إذا بدنا نحكي عن الوصية لوارث مرقت قبل، خلينا نوضحها أكثر عن الوصية لوارث. طيب. إذا تصح وما هي شروطها؟ طيب خلينا نحكي نحن بالوصية بشكل عام، وبنرجع بنحكي على الوصية عن لوارث. الوصية يعني لوارث. نعم. ندخل موضوعين نعم. مع نعم. بعضهم. الوصية هي كل شيء بيوصي فيه الإنسان قبل ما يتوفى مضاف إلى ما بعد وفاته. نعم. يعني بيقول أنا بعد ما بتوفى هالسيارة لفلان الفلاني. طبعا بدها تكون مكتوبة، ما بيصير بدون كتابة. نعم. لنقدر نثبت أنه في وصية. فإذا كل تصرف مضاف إلى ما بعد الموت يعتبر وصية. نعم. بس ما بيقدر الإنسان يتصرف بكل شيء بوصية، لأنه مثل ما قلنا نحن قلنا الميراث من النظام العام في حقوق الورثة. لأن أنت حضرتك عم تحكي إنه من شوي إنه ممكن يكونوا الإخوة ما كويسين مع أختهم، والبنت ورثت النص والباقي بيروح لإخواتها ما بدها تورثها. ما هيك بيحسبها الشرع والقانون، بيحسبها غير هيك. طيب الأخ نفسه اللي ما كويس مع أخته لو مات وما عنده أولاد، ما بتورث منه الأخت نفسها؟ تورث منه الأخت. فنحن القاعدة الغرم بالغنم، اللي بيورث مني بورث منه. هاي القاعدة. ما عطاه الميراث لأنه هو كويس، لا، ما دايما الإخوة بيكونوا أصحاب مع بعضهم. صحيح. وحتى طيب الأولاد ما دايما أصحاب مع أهلهم. طيب فالميراث ما بيجي على الأخلاق، بيجي على القاعدة اللي بيورث مني بورث منه. فأنا وقت اللي بكون أنا ما عندي إلا بنت، البنت بتورث النص، عم نحكي على الشرعي. القانوني بتورث الكل، بتحجب. البنت ما بتورث إلا النص، أخي بيورث النص إذا عندي أخ واحد. طيب إذا الحالة عكسية، طيب أنا وأخي ما بنحكي مع بعض، بس الحالة عكسية كمان أخي ما عنده إلا بنت، طيب هو توفى، أنا بدي ورث النص. إذن ما عطى النص أو اعتبره عصبي للأخ لأنه كويس مع أخوه. لا، اعتبره عصبي لأنه أنا بنفس الوقت كمان عصبي لإله. بورث منه وبيورث مني. الأعمار بيد الله. ياما ناس عمرهم 90 سنة وماتوا أولادهم عمرهم 30 سنة. صحيح. ما حدا بيقدر يعرف مين بيموت قبل مين. صحيح. فمشان هيك بيجي أحكام الميراث، بيجي الواحد مرات بيقول لك لا أخي، طيب أنت حط حالك بالمقلب معاكس. إذا أخوك ما عنده إلا بنات، ما أنت بدك تورث. ساعتها بتصير تقول بدي. مشان هيك أحكام الميراث اجت كتير واسعة لتشمل كل الحالات المحددة. حنكمل أستاذ خالد فضل. بعد ما أروح لفاصل إعلاني هلأ على 12 وبنرجع بنكمل معكم مستمعينا، وبذكركم بأرقام الاتصال بعد الإعلان. رجعنا لكم بعد الإعلان. أمواج FM. رجعنا معكم مستمعين على هواء أمواج FM أروقة المحاكم مع ضيفنا المحامي الأستاذ خالد عنتبلي. عم نتحدث اليوم عن أحكام الميراث. أستاذ خالد، على الواتساب من رقم نهايته 21 عم يسألونا عن الوصية الواجبة، عم يرجعوا يسألونا عن الوصية الواجبة، وفي وصية واجبة أنه طلب أنه نوضحها، نرجع نوضحها. وهل من وصية واجبة بالأراضي الأميرية؟ سؤال حلو. الأراضي الأميرية نحن قلنا بتخضع لحصر الإرث القانوني. نعم. حصر الإرث القانوني الأولاد المتوفى أبوهم قبل جدهم بيورثوا حكما، ما بدهم وصية، وبيورثوا حصة أبوهم كاملة وليس تلت. يعني إذا عنده فقط ولدين، الولد العايش بيورث النص، وولاد الولد المتوفى بيورثوا النص. النص بيتقسم بيناتهم للذكر مثل عفوا بالأميري البنت مثل الصبي. بيتقسم بيناتهم بالأميري البنت مثل الصبي. البنت بالشرعي ما بتحجب وارث، بالأميري بتحجب، لأن نحن قلنا أحكام الأميري تختلف عن الشرعي. صحيح. فما في وصية واجبة بالأميري حكما بدهم يورثوا، لأنه قال القانون تاع انتقال الأموال المنقولة اللي هو بيطبق على اللي بنعمل فيه حصر الإرث الأميري، قال إنه
إذا كان متوفى ابن بالدرجة الأقرب أولاده بيحلوا محله بالترتيب تلقائيا. نعم. فهون ما في وصية واجبة بالأميري، بيورثوا حكما حصة أبوهم مهما بلغت. نعم. سواء كانت التلت أكثر من التلت أقل من التلت، شو بلغت بدهم يورثوها. يعني إذا قلنا عنده أربع أولاد وولد متوفى، الأربعة بيتقسم بيناتهم هون بالتساوي. نعم. ربع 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 ربع، او خمس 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 خمس. وخمس المتوفى بيروح على اولاده للذكر مثل الانثى. نفس التقسيم. تمام. بتمنى تكون وصلت الاجابه. نكمل نرجع على الوصية وين وقفنا. فالإنسان ما له حق يتصرف بكل أمواله بحياته لحتى ما يكون عم يخالف أحكام الميراث اللي قلنا هي من النظام العام. نعم. من القواعد الآمرة اللي ما فيني أنا اتفق على خلافها. بين هلالين أو بين قوسين، القواعد القانونية نوعين: قواعد آمرة وقواعد مكملة. يعني الآمرة ما قادر أنا اتفق على خلاف. بس مكملة مثلا بيجي إنسان بيقول لك رسوم نقل الملكية أو ضريبة البيع بالمالية على مين؟ القانون قال على البايع، بس ما قال هيدي قاعدة آمرة. فبيجوز إنك تتفق أنت تكون على المشتري. تمام؟ هيدي منا آمرة. أما في قواعد آمرة هيدي بتكون تتعلق بالنظام العام، مش على ذوقي أنا أسرق أو ما أسرق، لا بدي أتأيد. قواعد الجزائية كلها آمرة. قواعد الشرعية كلها آمرة اللي تتعلق بحياة الإنسان وشؤونه كشخصية كلها بتيجي قواعد آمرة. مش على ذوقي أنا أكتب كتابي مثل ما حكينا له شروط آمرة. القواعد المدنية أكتريتها مكملة. ممكن أنا أخذ فيها ممكن ما أخذ فيها. يعني إذا أنا ما ذكرت إنه بيطلع لي فائدة، القاعدة موجودة بالقانون المدني بيطلع لي فائدة، بس بنفس الوقت فيني ما أطلب على الفائدة. أما بالشرعي ما فيني أقول ما بدي. إجباري عني بدي أتقيد. فمشان هيك ما قادر يتصرف بأمواله كلها بحياته. فإله حق يوصي. طبعا الوصية شو بتجي بالترتيب؟ بعد الديون. يعني الوصية فقط قبل توزيع الميراث. الديون أول شيء بتجي تجهيز الميت ودفنه من ماله، إلا إذا حدا تبرع له وضع آخر. مهر زوجته، ديون الدولة، ديون العادية، الأشخاص العاديين، بعدين الوصية. فبيجينا نحن التلت بعد ما نشيل الديون. يعني مات عنده 1,000,000 ليرة، لقينا عنده ديون 300,000، فبقى 700,000. هال700,000 ما له حق يوصي إلا بتلتن. فإذا وصى بأكثر من التلت بتكون قابلة للإبطال وحكما تبطل. يعني ما فينه الموصى له يرفع دعوة يقول أنا بدي ثبت نص التركة ولو ما حدا نازعه بالنص، لأنه كمان هيدي قاعدة آمرة: لا وصية للغير إلا بحدود تلت التركة. نرجع منقول تلت التركة بعد اقتطاع الديون. يعني تلك الميراث اللي فعلا بده يتوزع على الورثة. لو في ناس بيفتكروا انه التلت من كل شيء تركوا. طب ممكن تركوا 1,000,000 ليرة بس ما كلها تركة، في منها ديون رح نصها ديون مثلا. تمام. فالتلت البقيان هيدي بتجوز للغريب. يعني بيقول والله أنا بدي وصي لجمعية خيرية، بدي وصي لفلان الفلاني. ممكن يكون إنسان يكون غير مش غريب، يعني ما يكون ممكن يكون ابن عمه بس ما بيورث، بده يكون من غير الوارث. له حق يوصي له بتلت التركة الصافية. هي كقاعدة عامة. هلا بيلحق بحكم الوصية إذا نقل ملكية بحياته تحت ستار البيع واحتفظ بحق الانتفاع لنفسه وبقى بينتفع من العقار. يعني جيت أنا كتبت عقار لأخي مثلا، بس خليت حق الانتفاع لإلي وبقيت أنا فعلا قاعد بالبيت ما أجرته. ممكن خلي حق الانتفاع بس أجره. اشترط القانون إذا بيقدر يأجر إذا كان بس عنده حق انتفاع. طبعا هو أصلا ما له حق يأجر إلا صاحب الانتفاع. فقال القانون إذا احتفظ بحق الانتفاع وبقى واضع يده على العقار، هون تعتبر وصية مستترة. فإذا كانت لغريب أو لغير وارث تنفذ بحدود تلت التركة، وإذا كان ما عنده إلا هالبيت بنعطيه بس التلت للموصى إله. وإذا كان وارث لا تجوز إلا بإجازة باقي الورثة. هلأ بنحكي فيها. خلينا نحكي طيب فيهم. إذا إجا هو يورث عمل وصية لابنه. وعنده هو 3 أولاد وبنتين مثلا وزوجي. طيب هو له حق يوصي بحدود التلت بشكل عام، القاعدة هيك بتقول. ولكن لأنه وريث بده إجازة باقي الورثة. هلأ الوريث اللي بيجيز التركة بيجيز الوصية
بيكسب الموصى له حصته. يعني اجا الابنين اخين اجازوها، اخ ما اجازها، اذا المال اللي هو اخده التلتين مجاز. نعم. اذا كان ضمن حدود التلت، والتلت ما مجاز. نعم. فالوريث اللي بيجيز التصرف بيسري عليه فقط وليس على كل الورثة. يعني ما بيجي اخ بيقول انا ابلان الوصية لاخي تقوم تمشي على كل الاخوة، لا. صح. كل واحد بده ينسأل. بتجيز الوصية، بتجيزها للوصية انه اخوك يورث بحدود التلت؟ بيقول ايه اجازة، بيقول لا حصته بقيت خارج الوصية كلها، سواء كانت التلت او اكثر من التلت او اقل من التلت، خارج الوصية كلها. بترجع للوارث اللي ما اجاز. مشان هيك بحدود التلت الشرط الاول، فاذا موصاله ببيت كامل وما عنده غير هالبيت، كل املاكه بيت، فنحن صرنا عم نحكي على تلت البيت كقاعدة اولى، على 800 سهم. كمان 800 سهم انا بورث منهم 200 سهم عم بجزله فبيطلع له 200. الثاني بيورث 200 اجز له طلع له 200. اثنين انهم 400 ما اجازوا له، بقوا ال 400 للورثه، فاخذوا من كل الوصيه 400 سهم. اللي اجازوا له اياها الورثه. كمان هي شوي عملية حسابية معقدة. ايوه انا وبدها هيك فضاوة راس. مشان هيك الخبير القاضي وقت اللي بيوصل لهالمحل بكلف خبير مختص بتقسيم الشرعي ليحسب له قديش الأسهم اللي قرر فلان وقديش الأسهم اللي ما قرر فلان. نعم. طيب أستاذ، أنا بحوالي دقيقتين أو 3 بدي منك نصيحة للأشخاص اللي خلينا نقول إذا زوجة متوفي زوجها وبعدها حصتها مع بيت عمها أو مع قرايبينا، لأي حدا عنده هاي القصة، قصة الميراث، كيف بتنصحه يتصرف؟ لمين يتوجه لحتى ما يوقع خلينا نقول تحت في عالم غبن حدا ياكل له حقه، ما نصادقه بهي التصرفات وما نوفيها للشغله؟ كيف يعني هلا الانسان بيقولوا مال السايب بيعلم الناس على الحرام. كل انسان مفروض يدافع عن حقوقه. طيب. ونحن عنا يعني ببلادنا التقاضي منه مكلف كتير. يعني مهما كان الانسان حتى فينه يطلب معونة قضائية من المحامي العام ويوكل له محامي، هو المحامي العام يعني بيكلف النقابة توكل له محامي مسخر عنه. فكل انسان لازم يبحث عن حقه، يسأل المحامين. معظمنا نحن ما بناخذ استشارات، يعني بنعتبرها من باب انه عم نساعد العالم وعم نفيدهم بمعلومات، ونحن عم نستفيد بالسمعة انه والله رحنا عند فلان الفلاني سألنا، يعني مصلحة متبادلة. فتوجه انت عند محامي، لا تخاف، ما كلهم حيقولوا لك بدنا استشارة. حتى لو قلت له، في كتير انا بيجوا لعندي بيقول لي استاذ بدي استشيرك ما معي مصاري، بقول تفضل. ما في مشكلة يعني عند كل المحامين. يسأل المحامي بيدله على افضل الطرق حسب حالته. ما يترك حقه ويرفع دعوة. يعني بيقول لك طيب دعوة بدها تطول معي 4 سنين. يا أخي إذا بلشت الدعوة اليوم بدك 4 سنين، وبلشت فيها بعد 10 سنين بدك 4 سنين. بالعكس مع الزمن ممكن يطلع قانون جديد يضرك، ممكن يتوفى حدا منهم يدخل بدلهم 4-5 ورثة، منهم يسافر، منهم محبوس، منهم ما معروف وين هو، تصير تتعقد بالتبليغات، تتكلف أكثر. فمفروض كل إنسان يعرف يسأل، يروح عند محامي يقول له قصتي كيت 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 كيت، شو بيطلع لي أنا كزوجي؟ تقول له مثلا وضع أولادي شو، وضعي من الميراث شو، وضع مهري. اختصاص بموضوع لا هي قواعد بسيطة كل محامي بيعرفوها، يعني منا كتير هي معقدة. في أمور معقدة بدها شوية خبرة، أما هي أمور كل المحامين. ولكن معنا إذا ما بدها معنا أمور معقدة، معناتها في محاميين مع احترامنا للكل بياخذوا بيجيبوا للواحد 1500 مرة. هذا أسلوب عمل، يعني غير إنساني. غير إنساني، هذا وضع آخر نحن ما عم نحكي فيه. يعني هلا كل أصابعك ما مثل بعضهم. في كتير ناس بينحطوا على الجرح بيطيبوه مثل ما بيقولوا، في ناس مزعجين. هيدا أنت وحظك. مشان هيك دائما الإنسان يبحث على كل شيء يكون ضمن السليم. في مثل قال لي إياه مرة أحد الموكلين، عم يشكي لي على قصة صارت معه. قال لي اللي بيحط الحي بجيبته بتعقصه. فاللي بيروح عند حدا منه كويس اي شغله، حتى عن طبيب ما كويس، بيبتزك بيعقصك. فدائما الانسان يبحث على السمعه. الشطاره متوفره بالكل. العلم بهالايام انت فوت على النت، كل شيء انا حكيته فوت على النت، اطلب شو الوصيه الواجب يعطيك. يعني صار العلم متوفر للجميع. بهمك انت نزاهه الانسان عم تعمل معه، وعلمه مطلوب طبعا، بس العلم موجود يعني. صحيح.
أنا في شكر من مجدولين. شكرا أستاذ خالد على المعلومات اللي عم تقدم لنا إياها، وشكرا للبرنامج. بشكرك مجدولين. بس مجدولين ما بس بتتابعنا لنا، أنا دايما بسمعها بكل البرامج، بتشارك يعني. إيه هلا عم تسأل وعم تجاوب معنا وعم بتكون موجودة، فأنا بشكرها على متابعته. وأكيد بشكر كل مين تواصل معنا، كل المستمعين، على هواء نحن بننبسط وقت اللي بيسألونا وبنفيدهم. صحيح. بنحس إنه عطينا أكثر من النظر، يعطينا شيء عملي. صحيح. العملي أهم من النظر، والأسئلة ضرورية كثير. بتمنى تتواصلوا معنا مستمعينا بالحلقات اللي جاية. المحامي الأستاذ خالد عنتبلي، شكر كثير كبير لك، أكيد نورتنا بأمواج. تسلمي يا رب. شكرا لك. أكيد الشكر لكم موصول مستمعين. لقاءنا بجدد بالأسبوع المقبل بحلقة جديدة من أروقة المحاكم. كونوا على الموعد. أروقة المحاكم من داخل الاستوديو. كنت معكم علا حكيمة معلا. إشراف هندسي وائل خيربك. هندسة إذاعية شروق مياه. رد هاتفي انتصار سرميني. تنفيذ ليال إبراهيم. أروقة المحاكم من إخراج نسرين حسن. من 92.2 105.9 ميجا هرتز.